السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. سيبنا كل القنوات تتكلم وتعمل فيديوهات عن البيتي فور، وبقينا اخر قناة تعمل وصفة بيتي فور بمقادير مظبوطة على الشعرة من 10 سنين، لا يمكن اغيرها. عجبتني المقادير من عند جارتي، اخدتها منها بس بعملها بطريقتي وبالتكنيك بتاعي. يلا بينا نسمي الله ونصلي على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عندي 4 صفار بيض وبيضة كاملة. الوصفة الأساسية البيض كامل، لكن أنا غيرت فيه. عندي سكر بودر كوباية إلا ربع سكر بودر، السكر كده مظبوط على الشعرة. آه، عندي برطمان سمنة صغير، ومعاها كمان فانيليا بودر وريحة موز وفانيليا سايلة. عندي ده كيلو دقيق. السلام زي ما انت شايفة طبعا، ده موجود متاح عندنا كلنا. ف وممكن تستعملي اي نوع دقيق بس يكون مكتوب عليه استخراج 72%. بصوا، انا وزنت برطمان السمن مكتوب عليه 750 جرام، لكن هو في الاساس لا اقل من كده، فعشان كده زودت له معلقة سمن كبيرة. اخدت السمن بتاعي حطيته في طبق، وبعد كده نزلت عليه بالسكر البودر. هبدأ بقى اضربهم مع بعض. ممكن تستعملي ايدك عادي وممكن تستعملي المضرب السلك. انا بقولك اهو اضعف الايمان عند المضرب بتاعي، شغال بناحية واحدة بس، فهضربه بيه. لكن بعد شوية هوريك، انا الصراحة كنت عايزة اخلص، فعشان كده استعملت المضرب بتاع اختي علشان ما تتفاجئيش يعني اضحك عليكي واقولك بقى الكميه. بصي الكميه قد ايه من المضرب بتاعي، لا انا استعملت المضرب بتاع اختي علشان كنت مستعجله وعايزه اخلص. لكن لو مش مستعجله كنت عادي كملت بالمضرب بتاعي وخلصت بيه. فضلت بقى ضربت السكر مع السمنه لحد لما وصل للقوام ده. بصي كأنك بتعملي في سبونج، بيعلى معاكي وبيرتفع كده، والكميه بتاعته بتتضاعف. كل فتره نزلي الحواف اللي موجوده علشان السكر ما يفضلش موجود معاكي. ابدا بقى انزل ببيضه بيضه. مع اول بيضه نزلت معايا بالفانيليا البودر والفانيليا السايله وريحه الموز. هتقولي كل دي روايح؟ كل ده هيقضيلك على ريحة الزفارة من أول مرة، من أول يوم. يعني في ناس بتسيب البيتي فور لتاني يوم علشان خاطر حتى لو في ريحة زفارة بسيطة بتروح. لا، من أول يوم مش هيبقى فيه ريحة زفارة خالص. أكتر حاجة بكرهها هي الزفارة بتاعة البيض، عشان كده بحاول أقضي عليها بقدر الإمكان. عندي بقى خلاص ضربتهم، والبيض مجرد ان البيض بيختفي خلاص بنزل بالبيضة التانية، يعني ما بضربش كتير. جبت بقى الدقيق بتاعي نخلته كويس، وبعد كده نزلت بنص الكمية او اكتر من نص الكمية كده شوية. البيتي فور احنا مش بنعجن فيه، انا بيدوب بدوب وبخلي الدقيق يختفي، يعني باطراف الاصابع كده، وبدخل ايديا لحد لما الدقيق يختفي من عندي خالص. ابدا انزل بالكمية الباقية، بس مش هنزل بيها كلها علشان انا عارفة ان الدقيق ده ما بياخدش معايا الكيلو كامل. فانتي انزلي شوية بشوية لحد لما تشوفي العجينة بتاعتك. خلاص، هو المقدار ده هياخد معاكي لو انتي هتعملي بمكبس البيتي فور، هياخد معاكي الكيلو مرتاح. هيبقى معاكي حلو جدا، وهيبقى يطلع دايب ومش مستحمل. لكن انا هعمله بالكيس، فعشان كده منزلتش بالدقيق كله. خلاص عجنت العجينة بتاعتي، هختبرها بايدي التانية النظيفة. مجرد ان هي ما بتسيبش اثر في ايدي او ما بتلزقش، بصي مش خلاص كده مش هحط دقيق تاني. وانتي بقى ايه، اختبري واحدة، يعني اعملي واحدة كده وحطيها في الفرن سويها. لو فرشت معاكي او وسعت خالص يبقى نزود معلقة دقيق. كانت مظبوطة يبقى خلاص. ابدأي بقى قطعي. يعني اشطر الحلوانية واشطر الشيفات بيعملوا كده، لازم يختبروا واحدة ويشوفوها علشان ما نبوظش العجين بتاعنا. تمام كده، هبدأ بقى اقطع معايا بالكيس. الكيس بصي اضغطي عليه، خليه يبقى ايه البيتي فور تبقى طالعه كده لفوق، ما تضغطيش عليها لتحت. لما بتضغطي عليها كده لتحت بتوسع معاكي جامد. خلاص، جبت الجزء اللي هو هحط عليه بقى، عايزاه يبقى بالشوكولاته، فحطيت عليه الكاكاو. ما تخافيش، مش هضيف معاه سمنه ومش هضيف معاه اي حاجه، مجرد ان انا هقلب بس الكاكاو. مش هعجنه، برضو بقلب بطراطيف كده صوابعي. هو بيطرى معايا، ما تخافيش، الكاكاو مش بينشفه. هفضل احط كاكاو لحد لما اوصل لدرجه اللون اللي انا عايزاه،
وزي ما بقولك الكاكاو مش هينشفه، هيطري معايا العجينة. وهتشوفي دلوقتي العجينة هتطرى معايا ازاي من غير ما احط سمنة، من غير ما احط اي حاجة. اهو بصي مش بعجن بطراطيف صوابعي كده وببدأ اقلب. انا كده حطيت معلقتين ونص او معلقتين، لا هما معلقتين بس. حطيت الاول معلقة ونص وبعد كده حطيت النص الاخير، كده معلقتين. بصي العجينة طريت معايا ازاي، ما تخافيش مش هتنشف. بصي ملمسها بقى ناعم وطري من غير ما احط معاها سمن تاني. اخدت هبدأ بقى اشكل. حطيت نص ابيض ونص شوكولاتة عشان يديني كده شكل حلو. هوريك الشكل بتاعها عامل ازاي دلوقتي. اول ما اخلص الجزء اللي هو الابيض اللي موجود في الكيس نفسه، يعني ما جبتش كيس جديد عشان ما نقعدش نقول ده احنا بنحط في اكياس تانية ونكلف نفسنا، لا في نفس الكيس. بصي مجرد ما الجزء الابيض خلص هيبدأ معايا يظهر الجزء البني. هيبقى شكله بصي عامل ازاي، نص ونص، تحفة. وبعد التسوية كمان بيبقى شكله روعة. هنبدأ بقى اقولك على التسوية بتاعتي دلوقتي. مشغله الفرن من اول ما بدأت اعجن، فشغلت الفرن بتاعي على درجة حرارة من 170 ل180. لو ما عندكيش الدرجات خلاص هاتيها على الوسط كده وسيبيه. حط في الشبكة اللي في النص، مجرد ان هو اخد لون من تحت، لون ذهبي كده حلو، بطلع على طول. بصي شكل البيتي فور عامل ازاي والرسمه موجوده وحلوه. بعد ما طلع معايا بصي البيتي فور بتاعنا، الرسمه لسه موجوده مسحتش. تحفه دايب ما شاء الله. هوريكي دلوقتي ما بيقطمش ما بيتكسرش. هوريكي دلوقتي واحده لما هاجي ادوس عليها هيبقى عامل ازاي. هوريكي واحده من اللي هي الابيض وواحده من البني. ما بيقطمش معايا وبيدوب. هوريكي كمان البني، البني كمان اخف منه بكتير. بصي ولا زودنا له ولا ضفنا له سمن ولا اي حاجه. هبدا بقى دلوقتي اشكل. عندي رصيت عندي قصاد مني كده هو شويه. كل اتنين جنب بعض، يعني قريبين لبعض في المقاس، حطيتهم مع بعض. عندي هشكل بالنوتيلا والشوكولاته مدوباها على حمام بخار، ومعايا معلقه زيت، وعندي كمان مربى، وعندي الفورماسيل. المربى هتقولي لي هتطريه، انا اصلا بحب البيتي فور بيبقى طري ودايب خالص. وبعدين احنا مش عاملين كميه كبيره فمش هتقعد، يعني هتتاكل على طول. اخدت بقى حطيت النوتيلا في النص، وبعد كده غطستها في الشوكولاته وسبتها. كنت فرشه الكيس زي ما انت شايفه كده، علشان خاطر اللي هغطسها في الشوكولاته متلزقش معايا. حطيت اللي هي هحط بالمربى، حطيت في النص كده مربى، وبعد كده هبدأ ألزقها بالفورماسيل. لو عندك مكسرات تحطي، مفيش هنستعمل الفورماسيل. احنا خلينا كده في الحاجات البسيطة اللي على قدنا، الفورماسيل. ممكن تحشيها برضو شوكولاتة في النص زي ما انا عملت كده، وبعد كده قفلي وغطسيها في الشوكولاتة. هكمل بقى الكمية مع نفسي وهوريك بقى الشكل النهائي هيبقى عامل ازاي. كده بقى ده البيتي فور بتاعنا. شفتوا حلو ازاي، ما شاء الله، الله اكبر. دايب مش مستحمل، مجرد ان انت بتحطي في بقك كده بيروح، ما بيقطمش معاكي. هوريكي دلوقتي. بصي لما هضغط عليها بعد ما كمان اتحشت هتبقى عامله ازاي. بصي دايبه خالص. هوريكي بالبطيء هتبقى عامله ازاي. بصي ما بيقطمش معايا. كده نبقى عملنا مع بعض البيتي فور دايب دوب، واحلى كمان واطعم من بيتي فور المحلات. لو عجبك الفيديو متنسينيش في اللايك والشير وسبسكرايب. اشوفك في فيديو جديد، مع السلامة.